يا مساء الجمال، اهلا بيكم في الحلقه الرابعه من برنامج في المرسم مع منعم. انا منعم، وفي الحلقه دي هنتعلم ازاي نرسم ودن. مساء الجمال، في الحلقه دي هنتعلم ازاي نرسم ودن. بس لو انت ما تابعتش الحلقات اللي فاتت يا ريت تنزل تتفرج عليها. في حلقات عن العين والمناخير والبق، والحلقه النهارده الرابعه عن الودان. مبدئيا كده انا عارف ان الودان دي يعني حته معقده في وش الانسان، وهي حتى معقده على الرسامين المحترفين. يعني هي حته رزله وفيها دخلات وتنيات وغضاريف، وهي حته رخمه. انا صعب ان انا يعني ايه اسهلها لك قوي، بس انا هحاول على قد ما اقدر امشي معاك خطوه خطوه ان احنا نطلعها واقعيه على قد ما نقدر. فيعني لو لقيت في الاخر ان شرحي معقد وطلعت الدنيا مكعبله في الاخر، او اكتب لي في الكومنتات وممكن اعمل فيديو ابسط شويه، ابسط الشكل وابسط الشرح تاني. بس خلينا نبتدي. اولا في ناس بترسم الودان بالطريقه البسيطه دي اللي هي كده، بتعمل كده تمام. ده ينفع في الكرتونز مثلا، في الكاريكاتير، في الحاجات دي. بس في الرسم البورتريه لو انت ترسم يعني واقعي مثلا، ده صعب، ده هيبقى صعب قوي. طيب ايه البديل ليه؟ هنبتدي ابسط حاجه ان انت ترسم مستطيل طويل. تمام. طبعا هنا احنا مستخدمين قلم خفيف زي ال 3 اتش مثلا او ال 2 اتش. تمام. بعد كده هتبتدي نعمل شكل علامه استفهام. بس ركز معايا بقى وامشي معايا بالراحه. انا بعمل علامه استفهام عاديه، بس بدل ما اقف بيها هنا لا، همسح الحته دي وهكمل بيها الكيرف ده كده. ده اول خط عملناه. هنخش بعد كده من اول هنا، هنبتدي نعمل الشكل ده، ومن الناحيه دي هنبتدي نمسح حته وندخل بيها لجوه. بعد كده هنعمل من هنا خط نقفل بيه الشكل ده. بعد كده هنبتدي نعمل كيرف. انا عارف ان الدنيا ممكن تكون كلكعت منك، بس يعني ايه، تعالى عيد تاني. احنا في الاول عملنا الخط ده كده، بعد كده مسحنا منه الحته دي، بعد كده دخلنا بالحته دي جوه، بعد كده رسمنا الحته دي، بعد كده مشينا كده وخلصنا. انا بالطريقه دي كده لو انا ابتديت امسح المستطيل اللي تحت او اخففه شويه كده، ده بالنسبه لي كده هو شكل الاوت لاينز بتاعه الودان. طيب فاضل ان انا اقول لك لما نيجي نشتغل على الظل والنور، ايه الاماكن اللي في الودن هنا هيبقى فيها شادوز او هتبقى غامقه شويه. اول حاجه الحته اللي انا هعلم لك عليها بالاحمر دي هي اللي هيبقى فيها شادوز. تمام. الحته دي والحته دي والحته دي والحته دي، واخيرا حته صغيره هنا تحت كده اللي هي الحته دي. طيب هخفف لكم اللي تحت كله عشان تبقوا شايفين كويس. دي الحتت اللي هيبقى متظلل فيها جامد. الحتت اللي انا معلم لكم عليها دي هي الحته اللي جوه دي، هيبقى فيها شادوز خفيفه قوي قوي قوي. هقول لكم هنعملها ازاي واحنا بنظلل. اهم حاجه الحته اللي هتبقى غامقه قوي قوي هي اللي انا اعملها بالاحمر دلوقتي. طيب تعالى نخفي الاحمر ده ونبتدي نشتغل عليها بالظل والنور. بس قبل ما نبتدي نشتغل بالظل والنور هنجيب القلم الاتش بي بتاعنا ونبتدي ندي تون خفيف حوالين الودان كلها عشان نفصلها عن الابيض اللي وراها. يلا بينا. طيب تمام، احنا كده تقريبا عملنا الميد تون بتاعنا. هنبتدي بقى نظلل بالقلم الاتش بي. احنا هنا عملنا مره وسيحنا بالاتش بي، ظللنا وسيحنا بالاتش بي، وهنظلل تاني ندي كمان طبقه. وخليك صبور ودي طبقات بالراحه عشان الودان كلها دخلات وغضاريف، فهي مش سهله. يعني الطبيعي انك تاخد فيها وقت. ظلل براحتك خالص، المهم تبقى عارف ان الاماكن اللي انت بتظلل فيها فين بالظبط. كده تقريبا تمام. عايزين نشتغل بالقلم الاتقل شويه، وليكن مثلا هنجيب ال6 بي. طيب كده تقريبا احنا خلصنا كل التونات الغامقه اللي احنا نقدر نعملها في العين. فاضل ان احنا نستخدم الاستيكه اللطيفه بتاعتنا ونبتدي ننظف ونعمل مكان لساعات النور. طيب مبدئيا احب اقول لك اماكن لساعات النور هتكون فين. مبدئيا كده هنعمل هنا وهنا وهنا وهنا، وننظف حوالين الودن عشان نخليها ظاهره اكتر. هننظف بالاستيكه الرصاص اللي احنا عملناه، ويلا بينا. طيب كده تقريبا احنا خلصنا الودن. فاتمنى يكون الشرح يعني كان واضح قوي. بس تعالوا، احنا كده رسمنا الودن من السايد فيو، يعني وانت باصص كده. عايزين نرسمها وانت باصص لي كده، يعني وداني شكلها عامل ازاي وانا باصص لك لقدام. فتعالى نرسم زاويه تانية ليها، خط كده استرشادي ليا عشان يبقى الودن دي قد الودن دي. بعد كده هنبتدي نرسم مستطيل، بس المستطيل ده ارفع من المستطيل اللي فات بتاع الودن اللي من الجنب. الودن من قدام طبعا بتبان اصغر، يعني لو عملت لك كده تبان عريضه، لو باصص لك كده هتبان اصغر. هنبدا بالشكل الاتي
ملحوظه يا جماعه معلش نسيت اقولها لكم، ان الودن من البوز ده من الفرونت فيو ده بتبقى مايله. المفروض يعني لو انت هترسم الودن جوه المستطيل بالظبط زي ما انا عامل، ان هو يبقى مايل كده شويه، عشان انت وشك مش مستطيل، وشك نازل على ضيق، فودنك لما بتلزق في وشك بتبقى مايله هي كمان كده مطرطقه يعني من فوق شويه. فاحنا هنلف المستطيل ده شويه بدل ما تلف انت الودن جواه. كده احنا عملنا اول شكل، امشي معايا في تاني شكل. كده هنلاحظ ان كل التانيات اللي احنا عاملينها ماشيه بالظبط مع الودن اللي جنبها، يعني النهايه ماشيه مع النهايه، الكيرف هنا ماشي مع الكيرف هنا، هنا ماشي مع هنا. اسقاط، كل حاجه اسقاط للي جنبها. اسقاط دي ماده موجوده على فكره لطلبه هندسه، يعني لو انت هندسه اكيد هتفهم اللفظ اللي انا بقوله ده، واحتمال تكون شلت الماده دي اساسا. فخلصنا كده شغل بالقلم 3 اتش، هنبتدي نخش بالاتش بي. كده خلصنا الخطوط بتاعتنا اتش بي. تعالوا نديها تون خفيف بالاتش بي، خفيف خفيف قوي. بعد كده هنبتدي نحدد اماكن التظليل اللي هي تقريبا هي اماكن التظليل في الودن اللي من السايد فيو. هتكون هنا وهنا وهنا، وممكن تحت هنا حاجه بسيطه. دي اماكن التظليل، الاماكن اللي انا عاملها بالاحمر دي هي دي الاماكن اللي احنا هنعمل فيها ظل دلوقتي. يلا بالاتش بي. هنديها طبقه كمان بعد ما سيحنا. كده تمام جدا. تعالوا نستخدم ال6 بي وننط على الحاجات الاغمق نأكد عليها اكتر تاني. يلا. بعد كده اخر خطوه هنبتدي بالاستيكه القلم بتاعتنا نعمل تفاصيل او هايلايتس. وبكده تقريبا نكون خلصنا الودان. فلو حابين نراجع عليها من اول تاني تعالوا نمشي مع بعض. اول حاجه بدأنا ان احنا نعمل مستطيل، من خلال المستطيل ده قدرنا ان احنا نرسم علامه الاستفهام اللي هي شكل الودن. بعد كده من تحت قفلناها بكيرف. بعد كده عملنا، انا عارف الموضوع رخم عملنا اول خط ده، بعد كده مسحناه، بعد كده دخلنا لجوه وعملنا كيرف كمان، وابتدينا نحط ميد تون بالقلم الاتش بي بتاعنا، الميد تون هنا. بعد كده ابتدينا نحدد الاماكن اللي بقى فيها الظل والنور اللي انا رسمتها لكم، اللي هي عباره عن الحته دي ودي ودي ودي. دي كانت الاماكن اللي فيها ظل. بعد كده عملنا الحاجات اللي فيها هايلايتس بالاستيكه، خليها مثلا بالاحمر. عملنا هنا الهايلايتس وهنا بالاستيكه وهنا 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 وهنا. طيب تعالى من الفرونت فيو لما تبص كده الودن من الزاويه الثانيه. بدانا برضو ان احنا رسمنا مستطيل ارفع بكتير من الاولاني اللي احنا رسمناه، ومتني كده شويه، عشان احنا قلنا ان وش الانسان مش مستطيل، هو قافل لتحت، فالودن بتبقى خارجه منه لبره وداخله من تحت، يعني مطرطقه. تمام، عشان كده احنا لفينا المستطيل ده كده. بعد كده عملنا فيه برضو نفس العلامه، وعملنا الكيرف ده والكيرف تاني. انا عارف انها معقده معلش، بس كنت تمشوا معايا خطوه خطوه ان شاء الله. اتمنى انها تكون بسيطه يعني. بعد ما خلصنا الاوتلاين بتاعها ابتدينا نحط بالقلم الاتش بي بتاعنا ميد تون. بعد كده ابتدينا نعلم على الاماكن اللي فيها ظل، اللي انا هعلم لكم عليها باللبني، اللي هي دي ودي ودي والحته الصغيره دي. بعد كده الحتت اللي فيها هايلايتس دي ودي ودي ودي. وبكده نكون قدرنا نرسم ودان من الزاويه دي ومن الزاويه دي. فاتمنى، انا عارف ان الودان صعبه ومعقده، ممكن تقعد تتفرج فجاه تلاقي الرسمه اتكلكعت واتعقدت قدامك، بس يعني كله بالصبر. اتمرن واحده واحده. انا ما كنتش بعرف ارسم كده في الاول طبعا، ومفيش حد بيعرف يرسم كده في الاول، بس كلنا يعني ايه بعد المره ال100 وبعد المره ال200 قدرنا الى حد ما يعني نتقن الرسم بالطريقه دي. فانا عايزك الصبر على نفسك، ما تقفش على نفسك وما تتضايقش لو حاولت وما جاتش معاك من اول مره. اتمرن تاني وحاول، واحلى محاوله ليك في الاخر. ولما تنجح ابعت لي الرسمه بتاعتك على انستجرام، هتلاقي لينك الانستجرام بتاعي في الديسكربشن. اعمل لي فولو وابعت لي كل رسوماتك، وان شاء الله هتنزل معايا في الحلقه الجايه. ولو عندك اي استفسار، لو في اي اسئله بخصوص اي حاجه انا عملتها او اي حاجه قدام عايزين تسالوا عليها بخصوص الرسم، سيبوها لي في الكومنتات تحت. ولو انتم مش مشتركين في القناه اضغطوا اشتراك او سبسكرايب وفعلوا زرار الجرس عشان الحلقه الجايه ان شاء الله يجي لكم نوتيفيكيشن انها نزلت. وكان معاكم منعم، اشوفكم الحلقه الجايه. باي باي.